الناس تاع la chaîne، جماعة اللي يديروا la chaîne، زعما تكون في la chaîne نتاع باليش انا في سبيطار، في مخبزه، في مؤسسة هكذا، ما باليش انا في اي عفسه تاع la chaîne. ترباو يا دين الله، تربى تربى. كاين ناس يحشموا، كاين ناس ما يحبوش الاحتكاك، كاين ناس يحب يجبد روحه، ماشي شرط يلصق فيك. انت كي تشوف هذاك الانسان واقف تشوفه جبد شويه، ماشي زعما انت تديك المراقه وتروح تسبقو زعما وتكوفوا روحهم. يا شعبنا ممثل على بالكم، والله يا شعبنا غير كاع يعرف يمثل وكاع يعرف كلش ويكوف روحه. زعما يديروا اختي شوفي لي هذه، والله زعما وش بيكا وش بيكا. تربيو يا دين الله. دوك راح ترجعوا الواحد obligé ما يكونش متربي، obligé يولي يطبع في la chaîne ويولي يلصق. اجبد روحك اللي دي ريحتك عليا لاصق فيا تنفس كي التنين. اجبد روحك يا سيدي، راك في la chaîne، استنى عقب السيد بعقلك. تلفت لي كاع. السلام عليكم. انا مهبلت والله، راح تهبلوني انا، راح يهبلني الشعب الجزائري. انا خلاص راح نكلب الرب، راح نهبل راح نهبل. اترباوا اترباوا، رانا حابين تتسقموا، ماناش حابين احنا الحمد لله شوف روحي مسلس ايه، مانيش حاب احنا مسلسين نعواجو بالسيف. وعلاه يا الرب وعلاه؟ راك في la chaîne، استنى عقب هذا عندكم بالسكيمي هكذا. وكان زمان تربيو كاع نولوا متنظمين، والله غير تكون la chaîne تكون rapide اكثر من كي يكون الهماج، اكثر من الهماج اللي عايشين. شوف تربى، سقم روحك، عيش مسلس، يسهل لك كلش في حياتك. ما تخونوش نعواجو parce que رانا الا عوجناه والله العظيم يسلكها. السلام.